بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. طبعا احنا معانا فرن اسمه اكل اهو. اسمه اكل اهو. الفرن دهوت جاني النهارده فيه من هنا طبعا ايه، من هو تفتح من هنا في سخان فوق اهو وسخان تحت اهو. فلقيت اللي فوق هو اللي شغال، اللي تحت مش شغال. يعني في فردة شغالة والفردة التانية لأ. طبعا دي يا جماعة نسيت نقول لكم إنه بتاع طعام. طبعا أنا فكيته من هنا كده أهوت، هوري لحضراتكم أهو. أهوت فكيته زي ما حضراتكم شايفين أهو. أهوت الشغل من هنا أهو. ده طبعا فيه تلات مفاتيح أهو. فيه تلات مفاتيح أهو. ده واحد اتنين والتالت تحت أهوت. أنا قلعه اللي هو ده أهو. اللي هو ده أهو أنا قلعه. طيب أنا طبعا لقيت في فردة أهي، فلقيتها فاصلة. غير كده في أطراف أنا مركبها، لسه مركبها دلوقتي. لقيت الفرن إيه فاصل. ف فمش هنعرف دلوقتي. طبعا الطرف ده اهو اللي في ايدنا ده اهو هيركب هنا كده اهوت، بيخش مكانه هنا كده، بيخش هنا كده اهو. نشيل ده كده اهوت، نجربها. ديت بيركب هنا اهوت، بتركب هنا كده اهو زي ما مركب كده اهو. في الداخل بقى انا اهوت بنحط انا السلك، انا بقى ايه هنا كده السلك ده اهوت. ديت بنحط انا كده بمسمار، وبيتربط من الوش من هنا، من الوش من هنا، من عند الخرم اللي باين ده اهو اللي ظاهر ده. بس وده يعني كان فيديو بسيط وحبيتني يعني اشارك حضراتكم فيه. ويا ريت لو اول مره تتفرج على القناه تعمل لنا لايك وتدعمنا بلايك وتشترك في القناه. لان انا فتحت عشان خاطر ما ياخدش معانا بتاع وقت، وفي نفس الوقت ايه هنقفل برضه عشان ما ياخدش معايا وقت، لان انا مصور بايدي. وشكرا على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمه الله.